سلام، مرحبا بكم في قناة طاليا. ان شاء الله تكونوا كامل بألف خير. اليوم فيديو جديدة ووصفة هايلة بزاف تاع الكوكيز. صدقوني ما قدرش نحسب قداه مرة عاودت الكوكيز هذا في الدار ويطير في يومين. تبعوا معايا الوصفة وان شاء الله تعجبكم. واذا اول مرة تشوفوا لا فيديو تاعي ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على الجرس، هكا دائما يلحقكم كل الجديد. نحتاج لهذا الوصفة زوج بيضات، كأس تاع الزبدة تكون بدرجة حرارة الغرفة ولا 226 غرام تاع الزبدة. هنا راح نقيس لكم بالكأس وبالغرامات، هكا اللي ما عندهمش ميزان يقدروا يديروا هذه الوصفة. عندي كأس تاع السكر البني، انا نقصت شوية، نحب الحلويات تاعي يكونوا ناقصين سكر. هي في الوصفة كأس تاع السكر. اذا ما عندكمش سكر البني تقدروا ديروا السكر العادي، هو في لي كوكيز السكر البني هو اللي يجي خير. اذا ما عندكمش تقدروا تعوضوه بالسكر الابيض. عندي هنا لي بيبيتو شوكولا، تقدروا ديروا الكميه اللي تحبوها. هنايا السكر عندي 200 غرام تاع السكر. هنا لي بيبيتو شوكولا تقدروا ديروا كأس كامل، تقدروا ديروا الكميه اللي تحبوها. اذا ما عندكمش لي بيبيتو شوكولا ديروا طابلات تاع شوكولا وقطعوها قطع تكون صغيره. عندي 300 غرام تاع الفارينة، عندي ملعقة صغيرة تاع خميرة الحلويات، وعندي ساشي تاع سكر فاني. اول حاجه نديروها نخلطوا الزبده والسكر. الزبده لازم تكون طريه، اذا نسيتوا ما خرجتوهاش حطوها في الميكرو اوند في الديكونجيلاسيون مده دقيقه فقط، تولي طريه بهذا الشكل. هنا الكأس اللي قست به كأس تاع 220 مليلتر. والفارينة ثاني بالكأس تجيكم كأسين وربع. درك المقادير راح نكتبها كامل في صندوق الوصف بالجرامات وبالكؤوس. نزيد معاهم سكر فاني. انا راح نخلط بالباتور الكتريك، نتوما تقدروا تخلطوا يعني بالفوي ولا بملعقه فقط تكفي، يعني ماشي شرط الباتور الكتريك. هنا نخلطوا مليح حتى يذوب السكر ويتخلط مليح مع الزبده. درك نزيدوا البيض. شوفوا الخليط تاعي كيفاه يجي. كيما قلت لكم تقدروا تخلطوا غير بملعقه فقط. درك راح نزيد الفارينه والشوكولا وخميره الحلويات، ودائما ما ننساوش قرصه تاع الملح في كامل الحلويات تاعنا. دائما نديروا خميره الحلويات نديروها على الفارينه. وهنا ما لوحتش كامل الفارينه، خاطر الفارينه تختلف في الانواع تاعها، كاين اللي تشرب بزاف الزبده، كاين اللي ما تشربش. دونك نديروا نخليو جزء ومن بعد نشوفوا. شوفوا العجينه تاعي كيفاه تجي طريه وتتلاصق في اليد هكا. باه ينجح لكم الكوكيز تاعكم لازم العجينه تجي بالقوام هذا. وانا درت الكميه كامل تاع الفارينه اللي هي 300 غرام. اذا تحبوا ديروا كميه اقل نقصوا فقط في المقادير، والعكس ثاني. اذا تحبوا ديروا كميه كبيره ضعفوا المقادير كامل. وباه يطيب الكوكيز تاعنا مليح هنايا راح نخليه في الفريجيدير يريح مدة على الأقل ربع إلى نصف ساعة هكا، باه في الطياب تاعو يجينا يعطينا هذاك الشكل تاع الكوكيز يجي هايل. وإذا كنتم مزروبين تقدروا تطيبوه مباشرة. شوفوا هنا العجينة تاعي بعد ما ريحت في الفريجيدير تجي هايلة وما تجيناش تلاصق في اليد هكا، يعني نخدموها بسهولة. وثاني في الطياب تاعها يعطينا شكل رائع.
انا راح ندير نوعين تاع الكوكيز. وحده راح نحشيها بلا باتا تختيني كيما راكم تشوفوا، راني حطيت ملعقه صغيره تاع لا باتا تختيني، يعني اي نوع تحبوه. حطيتها في الكونجيلاتور، درت ملعقه صغيره فوق بابي كويسون وحطيتهم في الكونجيلاتور. شوفوا كيفاه جمدوا. وراح نحشي بهم لي كوكيز تاعي، والاخرين راح نخليهم هكاك ما همش محشيين. وهنا عندي ان بلا يدخل للفرن. نحط بابي كويسون ونبدا نخدم الحبات تاعي. اذا ما عندكمش بابي كويسون تقدروا تدهنوا البلا تاعكم بالزبده وترشوه بشويه تاع الفارينه. باه يجيو الحبات كامل كيف كيف راح نقيس بهذه الملعقه تاع لي غلاس، وانتم قيسوا بملعقه عاديه. المهم نقيسوا الحبات تاعنا باه يجيو كامل كيف كيف. شوفوا الحبه تاعي كيفاه تجي. هنايا راح نحطهم متباعدين في الفرن خاطر الحجم تاعهم راح يتضاعف وتولي بالحجم، يعني تولي بلا ما تقعدش هكا كوريه. شوفوا لي كوكيز تاعي راهم واجدين. زينتهم بالطريقه هذه. تقدروا تزينوهم غير بلي بيبيتو شوكولا ولا اي شوكولا عندكم في الدار. انا الفرن عندي راهو ساخن على درجه حراره من 160 الى 170 درجه مئويه، ونخليوهم يطيبوا يديو من 10 الى 15 دقيقه. لي كوكيز تاعي راهم واجدين. شوفوا اللون تاعهم الذهبي هايل. نخليهم يتحمروا مليح خاصه من التحت والجوانب في الفرن. داولي تقريبا 15 دقيقه وكل وحده على حساب الفرن تاعها. وانا زينتهم بالشوكولا وهما سخونين هكا. شوكولا هذه تعاود تذوب عليهم ويعطيهم شكل رائع. وتلمو لي كوكيز هذو بنان ما قدروش يصبروا عليهم وكلاوهم وهما سخونين والشوكولا سايحه كيما هكا كيما راكم تشوفوا. وجربتها يعني من قبل وديما نعاودها وقلت علاش لا نشارك لاغوسيت معاكم حتى نتوما تجربوها واكيد راح تعجبكم. واذا عجبتكم الوصفه ما تنساوش تشجعوني في لي كومونتير باللايكات، وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو تاعي هكا يستفادوا منها ناس واحد اخرين، وهكا تزيد تكبر القناه تاعنا اكثر واكثر. واذا تحبوا تتبعوني في الانستغرام راح نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، ورابط ثاني تاع الجروب تاع الفيسبوك هكا باه نبارطاجيو مع بعضنا كامل الوصفات ويعني كل الاشياء المفيده. لحقنا للنهايه تاع الفيديو. انا نخليكم ونتلاقاو في فيديو قادمه ان شاء الله.